هذا غادي يكون الفيديو الثالث اللي غادي نشوفو فيه التمرين التالي. كيف ما كتشوفوا التمرين الثاني، هنا يعطونا الكابيتال، يعطونا مليون. هنا يعطونا لا فالور نومينال هي 200، يعني الا بغينا لي نومبر دي زاكسيون كنشدو مليون وكنقسموه على 200 ومن بعد نرجعو لهادي حيت غنحتاجو دوك لي نومبر دي زاكسيون. هنا قالك هنا كيف ما كتقراو قالك توتالمون ليبيغي ا رياليزي او كور دو ليكزيرسيس ان ان بينيفيس نيت كونطابل. هنا ملي يقولك البينيفيس نيت راه هو الريزولطا نيت. المهم هنا يعطونا الريزولطا نيت هي 305000. نمشيو نكتبو 305000. هذا هو البينيفيس لحقو. من بعد شنو غنديرو؟ غندوزو دابا نكملو المعطيات ديالنا. هنا عطاونا الريزيرف ليغال شحال 20000. هنا اوتر ريزيرف عطاونا هو 66000. وهنا عطاونا الغوبور انوفو سولد كريديتور. التمرين الاول عطاونا خساره خاسرين، دابا رابحين 1000. ياك دابا كنجيو لهاد لي ستاتيو. دابا داك الجدول كيمشي على حساب هاد لي ستاتيو هادو، يعني على حساب هاد الحالات هادو، وكل وحده كنحسبوها بوحدين. فهمتي داكشي بترتيب. لاحظتوا البوان الاولى قالك لي ستاتيو بريفوا ان انتيري ستاتيوتير 6%. وقلنا الانتيري ستاتيوتير هو البروميير ديفيدوند بطريقه اخرى، اما كيقول لك بروميير ديفيدوند ولا كيقول لك انتيري ستاتيوتير. هنا شحال عطاونا 6%. ملي ما كيعطيوك والو الا قال لك انتيري ستاتيوتير وسكتو، عرف باللي راه غضربو في 5%، يعني كنشدو الكابيتال وكنضربوه في 5%. هذه هي القاعده ملي كنبغيو نحسبو البروميير ديفيدوند. ولكن قبل ما نحسبو حنا البروميير ديفيدوند، قلنا قبل ما نحسبو هادشي ديال هاد لي ستاتيو، قبل ما ندوزو لهاد لي ستاتيو هادو، اولا خصنا بعدا نحيدو الا كانت عندنا شي خساره، نزيدو شي غوبور انوفو الا كان عندنا، المهم على حساب، ونحيدو الريزيرف ليغال حتى نحسبو البينيفيس ديستريبيابل، عاد نقصو ديك الساعه الريزيرف فاكولتاتيف ستاتيوتير والبروميير ديفيدوند. المهم عطاونا واحد الغوبور انوفو سولد كريديتور 1000. نمشيو نزيدوه، نزيدو هنا. وقلنا هادو ميمكنش يكونوا جوج في دقه واحده، ميمكنش تكون عندك خساره ويكون عندك رباح دقه واحده. المهم هنايا عطاونا هما الغوبور انوفو سولد كريديتور. دابا غنمشيو نحيدو الريزيرف ليغال. قلنا الريزيرف ليغال شنو كنشدو لو ريزولطا نيت وكنضربوها في 5%. ولا كنشدو واحد الطريقه شنو كنا كنديرو، قلنا ديما كنديرو جوج اسهم. السهم الاول اللي كيكون الفوق كتشد 10% كضربها في الكابيتال. شحال عطاونا هما الكابيتال؟ 10 مليون ياك. كتشد 10% كضربها في مليون وكتنقص منها ريزيرف ليغال. ريزيرف ليغال راه عطاوك شحال؟ ريزيرف ليغال شحال عطاونا في التمرين؟ هو 20000. 20000، يعني كتشد 10% كضربها في مليون وكتنقص منها 20000 وكتعطيك 80000 ياك. وبالنسبه للسهم اللي لتحت كنشدو 305000. هاد 305000 هي الريزولطا نيت اللي عطاونا في التمرين وكتضربها في 5%. شحال عطاتني 15250. كناخد الصغيره، يعني دابا غناخد 15250، ما غناخدش 80000. 15250 هي اللي غادي نحسب. الا لاحظتو دابا عاد نقدروا ندوزو لي ستاتيو. واش فهمتوا دوك لي ستاتيو اللي كاينين هنايا؟ هادو هاد 4 ديال لي بوين، يعني خصنا تنحيدو ديما، قلنا تنحيدو الا كان عندنا شي غوبور انوفو نحيدو الريزيرف ليغال ونحسبو البينيفيس ديستريبيابل، عاد ديك الساعه نفرقو. وباش نبداو نعمرو هادو نعمروهم على حساب الترتيب. حنا دابا غنبداو بالبروميير ديفيدوند. بالنسبه للبروميير ديفيدوند شنو كنا قلنا عليه؟ البروميير ديفيدوند قلنا غنشدو الكابيتال ونضربوه في 6%. ملي غتشدو الكابيتال غتشدو 1000، غتشدو مليون وتضربوه في 6% غتعطيكم 60000.
تعطيكم 60,000. كيف ما درت هنايا، هاهي شديت مليون ضربتها في 0% عطاتني 660,000. ها هو البروميير ديفيدوند. غندوزو نكملو لي ستاتيو ديالنا. بالنسبة للبوان الثانية شنو عطاونا؟ قالك 4% دو بينيفيس نيت لا ريزيرف ستاتيوتير. قال يعني شنو؟ قالك لا ريزيرف ستاتيوتير هنايا معطاش لك محسوب، ولكن هنا عطاك واحد لانديس. قالك الا بغيتي تحسبو غتشد 4% وتضربو في البينيفيس نيت. البينيفيس نيت هو الريزولطا نيت. الريزولطا نيت اللي كنا خدامين عليها شناهي حنايا؟ هي 305,000. فهمتو؟ يعني غنشدو هاد 4% ونضربوها في 305,000. غتشدو 4% وتضربوها في 305,000 تعطيكم 12,200، وهي اللي غتمشيو تحطو في الريزيرف ستاتيوتير. 12,200. غندوزو دابا البوان الثالثة. بوان 3 هنا شنو قالك لاغو ا ديسيدي دافيكتي على ريزيرف فاكولتاتيف. لاحظتو هنا الريزيرف فاكولتاتيف عطاو لينا محسوب، عطاونا 50,000. تصورو هنايا في المعطيات، كون عطاونا الريزيرف ليغال كون عطاو لينا هو 60,000، كون عطاو لينا هو 30,000. كون عطاونا ريزيرف فاكولتاتيف هنايا كتبوا لينا ريزيرف فاكولتاتيف 30,000. ما ناخدوش هاد 50,000 واخا عطاوها لينا هنا، لا ناخدو الصغير. واش فهمتو؟ داكشي علاش هاد المعطيات هادو كنقارنو بهم اللي كيكونوا هنايا. المهم هنايا ريزيرف فاكولتاتيف عطاونا 50,000. غنمشيو نقيدو 50,000. لاحظتو الترتيب اللي كنمشي عليه؟ 50,000. شحال بقى ليا؟ هاني البينيفيس ديستريبيابل اللي حصلت عليه، نقص حيدت منو الريزيرف فاكولتاتيف وحيدت منو الريزيرف ستاتيوتير وحيدت منو البروميير ديفيدوند، وبقات عندي 168,550. هادي هي اللي هذا هو الصول اللي بقى ليا. وبقى ليا الدوزيام ديفيدوند. غنمشي للدوزيام ديفيدوند نشوف شنو قالوا عليه. بالنسبة للبوان الرابعة قالك لو سولد، قالك على حساب لوس اي، قالك لو سولد اي ا ريبارتير اونتر لي زاكسيونير. يعني داك السولد اللي بقى لينا هو اللي غادي يتفرق على داك السوبر ديفيدوند اونتر لي زاكسيونير ا تيتر دو سوبر ديفيدوند. هذا اما كيكتب لك سوبر ديفيدوند ولا دوزيام ديفيدوند. راه دوزيام ديفيدوند هو السوبر ديفيدوند، والبروميير ديفيدوند راه كيقول لكم انتيري ستاتيوتير. المهم سوبر ديفيدوند قلنا هو الدوزيام ديفيدوند، وقال لك على حساب داك السولد، حيت حنا السولد اللي خرج لينا شحال؟ 168,550. هي اللي غادي ياخد الدوزيام ديفيدوند، ولكن ما غياخدهاش كامله. علاش؟ حيت كاين واحد الكونديسيون هنايا. قالك لاغو ا ديسيدي، قالك دا اغوندي لو سوبر ديفيدوند. قالك هنا ان ديرام انفيريور. هاد انفيريور هي اللي خلاتنا ما غياخدش داك المونطون كامل. شنو غنديرو؟ اول حاجه داك السوبر ديفيدوند خصنا نحسبوا ليه لي نومبر دي زاكسيون ديالو. لي نومبر دي زاكسيون الا شوف التمرين قلت لكم غنرجعوا لهنا، غنرجعوا لهاد الكابيتال هذا وهاد لا فالور نومينال. الا شديتو مليون وقسمتو على 200 غتعطيكم لي نومبر دي زاكسيون اللي هي 5000. هاهي باش نكونوا متفقين. حيت داك الدوزيام ديفيدوند اللي غنعطيوه المهم باقي ما عرفناش شحال غادي نعطيوه. هو اصلا في الاول راه جايب معاه زعما واحد الكابيتال، يعني ضروري خصنا نحسبوا ليه لي نومبر دي زاكسيون ديالو. واش فهمتوا؟ شدينا مليون قسمنا على 200 عطاتنا 5000. من بعد شنو كنشدو داك السولد، هاد السولد هذا هاد 168,550 هي اللي خرجت لينا في الجدول. ها هي 168,550 حيت مازال كنفرقوا في داكشي. كنشدوها كنقسموها على لي نومبر دي زاكسيون ديالو كتعطيك 33.71. دابا هاد 33.71 لاحظتو هنا شنو درت غير 5000 وضربتها في 33، ما ضربتش فاصله 71. علاش؟ اللي خلاتني ما نضربش فاصله 71 هي ديك اغوندي انفيريور، هي اللي عطاونا هنايا هاد الكونديسيون هنايا. قالك ان ديغان انفيريور. كون قالك سيبيريور شنو كنا غنديرو؟ كنا غنضربو في الفاصله كامله، غنضربو في 33.71.
غتشد 5000 وتضربها في 33.71. ولكن هو قالوا لنا انفيريور، يعني ضربنا غير في 33، خدينا غير 33، يعني غنحطو 165000. ولا حطيتي 165000 بطبيعة الحال غيشيط لك شي حاجة. كون ضربنا في الفصيلة كاملة ما كان غيشيط والو. 165000 يشط لنا 3550. هذا كيتسمى غوبور انوفو سولد كريديتور. سولد كريديتور حيت خرجنا موجب، بقات لنا 3550. هذه الشياطة. هذه الشياطة عاوتاني كنزيدوها على مثلا ملي العام الجاي ملي كنحققوا واحد البينيفيس كنزيدوها 3550 وغادا. واش فهمتوا؟ لاحظتوا الدوزيام ديفيدون كيفاش حسبناه في الاول وكيفاش حسبناه في التمرين الثاني، كيفاش حسبناه في التمرين الاول كيفاش حسبناه في التمرين الثاني. داكشي علاش كنقول لكم شوفوا مع سميتو، أه شوفوا مع داك عادل حديوي، راه في الدوزيام ديفيدوند داير السا ديال ليكا كيفاش كنحسبوها، وبقاو عاقلين عليها. هنا راه شاطلينا. تصوروا هنايا راه كون ضربنا هنا في 33.71، كون ضربنا في هذا كامل 33.71، راه كان غادي يخرج لينا هذا، كان غادي سميتو، كان غتخرج لنا 168550. وملي غنديرو 168550 ناقص 168550 غيخرج الزيرو، هذا ما غيشاط لنا حتى شي حاجه. واش فهمتوا؟